هاي عسلامة، شنو احوالكم؟ شو عاملين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير. من لما سكرت live امبارح وانا نبكي، يعني جانا خبر وفاة راما، وسويت يعني ستوريات انستغرام وانا نبكي وانتم تسالوا علي نورس وينك نورس، هذه هي الدنيا نورس الله يرحمها. اكيد الله يرحمها، وانا من نعترضش في حكم ربي، ما كانتش رفيقتي ولا صديقتي، ولكن صراحة حسيت عليها خاطرها صغيرة ووحدها معناتها، وكيفاش الدنيا، فهمتوا؟ هذا هو اللي اثر فيا. تقولوا لي ما عادش تبكي، انا راني بكيه معناتها، نشوف الفيديوهات نتاعها في ال explore تصورها وحدي وحدي دموعي تقعد نازله، فهمتوا؟ الله يرحمها يا رب، اللهم لا اعتراض في حكمك، هذا حكم ربي والموت موجودة وهذه هي الدنيا والكلنا ماشيين في الاخير معناتها. فان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، ان شاء الله صحتكم جيدة، وان شاء الله يا ربي قاعدين تتعلموا في دروس الناس جيدة، وإن شاء الله يا ربي قاعدين تتعلموا في دروس الناس اللي ورايا ورا التليفون ورا l'écran، وقت اللي تشوفوا وتراو وتعيشوا معايا أنا وتتبعوا فيا أنا كل مرة شنو نسمع وكل مرة فيش قاعدين نعيشوا مع بعضنا. ما شاء الله قاعدين نعيشوا في برشا حاجات، وكل يوم نسمعوا في خبر جديد، وكل يوم نتعلموا في درس جديد. إن شاء الله يا ربي بالحق تتعلموا، مش تشوفوني وخلص، يعني تتعلموا تسمعوا تشوفوا، راهو الدنيا فانية معناتها. اليوم ليك وغدوة عليك هذا هو معناتها، هذا هو، وفي الاخر راهو الدايم كان ربي سبحانه. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله عاملين جو. جيت نطلع عليكم.